بسم الله الرحمن الرحيم. لنتابع تحولات المقرونة بتفاعل حمض قاعدة في محلول مائي، يعني لا ترانسفورماسيون acido-basique dans un milieu aqueux. Alors, ou bien dans une solution aqueuse. Alors, هنا غادي في هاد الحلقة هادي أو في هاد الفقرة غادي نشوفوا تعبير Ka, la constante d'acidité ثابتة الحمضية بدلالة تو نسبة التقدم في محلول مائي. داكور. الوغ غادي نربطو العلاقة كا بدلالة تو. دونك غادي نديرو الجدول الوصفي ديالنا اللي كديروه كالمعتاد. كتجيو لهنا، الوغ دائما كتكتبوا هنا معادلات التفاعل هي اللي كنديرو الفوق هنا. Bon, je vais voir est-ce que j'aurai de l'espace. معادلة التفاعل وهنا إذا كنديرها بصفة عامة وكنديرو هنا حالة المجموعة وهنا نسبة التقدم ولا التقدم بالمول بطبيعة الحال. كنديرو هاد الجدول هكذا بهاد الشكل. هنا كنكتبو المعادلة ديالنا بطبيعة الحال. هنايا هكذا كنديرو هنا كميات. كنكتبو التفاعل هنا الفوق وهنا نديرو كميات المادة. وغنسدو هذا هنا بعدا نديرو كميات المادة. هنا الفوق غنديرو التفاعل ديالنا وغادي نمشيو هكا. الحالة ديال المجموعة ها هي الحالة البدئية. هنا البدئية ولا البداية وهنا النهائية ولا النهاية. دونك هذه الحالة بطبيعة الحال الحالة البدئية والحالة النهائية. هنا معدل التقدم. هنايا غادي نكتبو المعادلة ديالنا بطبيعة الحال غادي نكتبوها هنا. دونك جو في اسباسي سوسي تعبير كا بدلالة تو. داكور. نكتفيو هنا حالة حمض، يعني في الحالة الأولى ديال محلول حمضي. يعني باش نفرقوها باش نديروها في المحلول القاعدي ونشوف واش غتعطينا. متفقين؟ دونك غادي نكتب المعادلة ديالي هنا. سي فو فولي لاسيد ديالي هنايا كو يعني مميح زائد H2O. Donc je vais essayer de prendre de l'espace. Donc غندير هنا l'acide aqueux plus H2O، c'est-à-dire داخل الماء يعني واحد المحلول مائي. غادي يعطينا la base B aqueux conjuguée، la base conjuguée de l'acide A plus l'oxonium H3O plus aqueux bien sûr. هنا سي ليكيد لو اللي ما غادي ناخدوه سائل باش يكون بوفرة. une fois ceci est dit, pour continuer bon, donc en principe je dois effacer ceci pour avoir assez d'espace. D'accord.
Donc, ou bien, j'essaie de rétrécir ceci. Bon, afin d'avoir ici H3 au plus. Bon, afin d'avoir ici H3, en plus, à la limite, plus B à queue bien sûr, et c'est l'acide à queue plus de l'eau excès. Bon, donc je trace ceci, l'autre, et voilà. D'accord. Alors في الديبي في البدايه هذا ما كانش عندي شي حاجه هنا في البدايه التقدم هو صفر، هنا ما كان والو، وهنا وكذلك كان عندي صفر. الماء هنا بيوفره بيوفره يعني ما غاديش نحسبو. هنا كانت عندي واحد ان بدئيه ديال لاسيد، واحد لا كونتيتي ديال لاسيد، واحد النسبه ديال هذا الحمض، هذه في المرحله البدئيه. Donc je dois l'écrire هنا. D'accord. Ni l'acide A. بون عند النهايه بطبيعه الحال غادي تكون اكس فينال هنا ولا اكس ايكيليبر عند التوازن. غادي حدث التوازن هنا غتكون عندي ايكيليبر هنا هي اكس ايكيليبر اللي بانت هنا، وكذلك اكس ايكيليبر هنا ما كاينش، ولكن هنا عندي ان اي ا ناقص اكس اي. واضح. دونك من خلال هذه المعطيات غادي نقلب على كا ا لا كونستونت داسيديتي ديالي. واخا شنو هو الطو؟ نسبة التقدم الطو سي كوا؟ سي اكس ماكس ولا اكس سي اكس ايكيليبر. فاش عندنا توازن اكس ايكيليبر سور اكس زيرو ديالنا ديال البدائي يعني ولا اكس ماكس، يعني اكس ماكس داكشي اللي يمكن له يتحول من حمض. واضح. دونك عندنا عاود ان ماكس هذا كونتيتي اكس ماكس هي شنو؟ هي سي في، والسي هو تركيز الحمض وفي الحجم. واضح. دونك من هذه المعطيات غادي نرجعوا للكا ا ديالنا. اش عندنا حنا هنا؟ عندنا التركيز ديال بي ا ولا بي ا كو هو التركيز ديال اش 3 او بلس. متفقين؟ يعني نفس النومبر دو مول الى قسمنا على الحجم غادي يعطينا نفس التركيز. واضح. غادي نرجعوا التركيز ديالنا هاد كي نرجعوا له الحساب ديالنا شنو هو التركيز ديال هذا هو هذا على الحجم، هو اكس ايكيفالون على في. اكس ايكيفالون على في اكس ايكيفالون على في. هذا ديال هذا وهذا ديال هذا. دونك هنايا من الأحسن فوالا اكس ايكيفالون. داكور. نزيدو نكملو. عندي هنا اكس ايكيفالون هي هذا في هذا، سادير هنا اكس ايكيفالون ايكال طو فوا اكس ماكس. متفقين؟ اكس ايكيفالون غادي نجيبها من هنا، غادي تعطيني هاد الكتابه شنو؟ طو اكس ماكس على في. كلير؟ دونك اون فوا سوسي اي دي غادي نمشي للاسيد. لاسيد شحال هو؟ هادشي راه عند التوازن، هذا عند التوازن. داكور؟ في ليكيليبر. الوغ في النهايه في ليكيليبر عندي هنا هذا هو القيمه ديال ا، هاد التركيز ديال ا لاسيد اللي بقى عندنا هنا هو ان اي ناقص اكس
max sur V. كمية المادة على الحجم. متفقين؟ Alors, je vais remplacer NI. Alors, هذه حتى نزيدوها هنا في المعطيات. هاد البدء ديالنا البداية باش بدا هاد NI نقدروا نكتبوها ها، يعني كمية المادة ديال لاسيد نديروها هنا ولا NI شنو هي؟ هي التركيز في الحجم، هي CV. CV. D'accord? Est-ce que c'est clair? Bon, on continue. Alors A, عندنا C max, هنا plutôt هنا équivalent. Qu'est-ce que j'ai écrit là? Moins E équivalent. C'est ça? Donc E équivalent là, c'est E équivalent. D'accord? Alors E équivalent, on est من هنا هاي. والسي ماكس هاي. Donc c'est pas la peine كاع هذه باش غادي نجيبها هنا. Bon, alors enfin. Alors عندنا هذه سي في. هيا سي في ناقص اكس ايكيفالون. ها هي طو اكس ماكس. طو اكس ماكس و اكس ماكس سي سي في. دونك هي موان غندخلو بالطو ديالها. اسكو سي كلير؟ الوغ وصلنا اش 3 او بلس. بون هادو خديناهم هنا عطاونا هاد لا فالور. هاد الاخرى دونك هنايا سي كوا؟ هادي سي في ناقص سي في تو سور في. دونك هاد سي في تو هاد ان ايكيفالون هي او ماكس. و او ماكس سي كوا؟ هاد او ماكس هي سي في. دونك غادي نديرو او ايكيفالون هي الا بغينا نكتبوها هنا اكس ايكيفالون هي طو وهذه سي ماكس ها هي فوا سي في. هي هذه اللي بغيت كتبتها. دونك ا ايكال غادي نختزلو بفي. ها هي سي ناقص سي. غنديرو فيها هو عامل مشترك ماشي غير في. غنديرو سي في سي فولي. داكور؟ بو سامبليفي عندنا سي في عامل لواحد ناقص طو على في. اسكو فو فوي سي في ها هي والسي في ها هي. دونك عملت بها هنا بقى واحد وهنا طو. غادي نختزل في اش غتعطيني؟ هي سي ان موان طو. هذا هو التركيز ديالها. دونك انا علاش كنصاوب دابا؟ راه كنصاوب باش نلقى هاد لا كونستونت كا ا، لا كونستونت داسيديتي. دابا غادي نحسبها. لدينا ماذا؟ كا ا. هاد كا ا شنو هي التعريف ديالها اللي عطيناها في الدروس من قبل؟ غادي نرجع لهنا. النواتج بي ديال لاسيد فوا اش 3 بلس سور لاسيد. سي سا. هادي هي كا. دابا عندي كا. كا كتساوي هذا ها هو، هذا وهذا بحال بحال، هذا وهذا بحال بحال. دونك وحده فيهم أس 2. ها هو اخر النهائي ديالو هو هذا. دونك خصني ندير شويه د ليسباس باش نكمل. بون جو في كونتينيي ايسي. كا ا ايكال الوغ بي اش 3 و بلس ها هو متقادي. دونك غادي تولي هادي أس 2 سي فو فولي وهادي ها هي، يعني هاد لا كونتيتي أس 2. سي صح؟ دونك اكس ماكس هادي نقدر نرومبلاسيها هاد اش بي اش 3 او بلس ايكال بي ياك هنا من هادي ايكال طو سور في. وهاد اكس ماكس مكايناش عندي هنا. ها هي اكس ماك هي سي في فوا سي فوا في. داكور؟ غادي نختار غتبقى هي طو سي. سي صح؟ داكور؟
دونك هنا طو سي غادي نجي الكا غادي نروبلاسي هذه هي طو سي وهذه هي طو سي. هي طو في سي طو في سي لان هادو متقادين على ها هي سي عامل لي واحد ناقص طو شحال تعطينا هنا طو فوا طو هي طو أس 2 في سي أس 2 على سي واحد ناقص طو يعني كا غادي نختزل بواحد سي هنا وهنا غتبقى وحده الفوق هي طو أس 2 سي على واحد ناقص طو. فوالا نوتر فامو كا بدلالة طو سي طو كاري سي 1 موان طو. دونك هادي اروتونير هادي خصنا نعقلو عليها هاد العلاقة. نتوما شفتو انا شحال انا باش برهنت عليها ولكن عقلوا عليها. هذه بالنسبة للاسيد هذا الحمض محلول حمضي ولا خدينا محلول قاعدي ونو غا با بوكو دو شونجمون. حنا غادي نشوفو داكوغ. دونك غادي ندوزو التعبير هاد الخطرة دابا هذاك ديال لاسيد غادي نحتفظو به نحتفظو بهاد الجدول غير نبدلو لي زيكواسيون. بمعنى غادي نقول كا بدلالة الضوء وهنا ندير محلول قاعدي جو نكريرهم بلو محلول قاعدي. دونك محلول قاعدي صافي دير غادي نبدل هادشي ياك غادي نبدل غادي ناخد اون باز ناخدها بواحد المزدوجة قاعدة حمض جديدة ياك. بون جو في بروندر اون باز هنا بي كو تا هي بلوس دو لو غادي يعطينا بي اش بلوس سي سا بلوس و اش او موان اش او موان. هنا نلاحظوا شنو وقع لهذا سميتو هاد الجزيئات الماء واحد البروتون ديالها لصق مع هذا والاو اش ليدروكسيد مشى لهنا. دونك هاد ستون باز باش قلنا ان اسيد il donne proton la base elle il capte هي كابتات il a capté un proton يعني اكتسبت واحد البروتون اش بلس. دونك هنا سافا ريان شونجي بدينا هادي غير هنا عوض لا باز غادي نديرو اسيد عوض الاسيد غادي نديرو اون باز سي سا. دونك اون فا شونجي اون فا ريان شونجي في هادشي كاع حتى لهنا اون فا ريان شونجي اون برانسيب غير انما هنا غادي نجيو نطورو شي حوايج اخرين. اش عندي هنا في عوض بي في النواتج اش عندي بي اش بلس كيساوي اش او موان ها وحده. لي شونجمون باش ندير لكم لي شونجمون راه مكاينش بزاف. الوغ هنا شنو هي هذيك ايكيفالونس سور في بحال لا ميم شوز هنا في هاد ليكريتور. هنا عاود اش غادي نجي عوض نديرو بي هاد لاسيد هاد لا باز بي هي هادي موان هادي سور دونك سا فا ريستي لا ميم شوز. دونك هنا غادي تكون اش بي عوض غادي نديرو بي ياك هنا بي وهنا بي. فويي بقات لنا دابا هنا غادي نبدلو شي حوايج حتى لهنا ريان ا شونجي. Bon, je vais vérifier moi-même. Effectivement, rien ne change. Effectivement, presque rien ne change. Presque rien ne change. Donc, هنا اللي عندنا ما عندناش كابي، عندنا ثابتة التوازن. نمشيو لثابتة التوازن ديالنا هنا. إلا بغينا نديرو ثابتة التوازن هو أول درس درت في الملخص ديال أو في يعني في الرابيل ديال الكور في التذكير ديال درس الكيمياء راني درت. اللي رجعوا الفيديوهات اللي قبل راه غتلقاو الدرس كامل يعني حيت درنا تفاعل فيه إكيليبر وخدينا بصفة عامة وقلنا الثابتات
التوازن لا كونستونس ديكيليبر شيميك. الوغ هاد لا كونستونس ديكيليبر هي اون برانسيب هي اش او موان فوا بي اش بلس sur B. D'accord. هنا الماء ما نديرلهاش لقاش بي وفرا واضح. داكوغ دونك هادي مخالفه على الاخرى اللي لاحظتو. الوغ انطلاقا من هذا الشكل انا غادي نمسح هاد السبوره هادي لقاش مابقاش عندي بها غرض ياك. غادي نمسح هاد الشيء اللي هنا باش نكمل هاد العمليه ديالي. الوغ فويون غادي نكملو الحساب ديالنا. الوغ كا هاد كا ايكال هذا اش او موان غادي نضربو في اش 3 او بلس هنا وغادي نديرو هنا اش 3 او بلس بحال ما كاين والو. هذا ما كاينش ونكمل الكتابه ديالي. بقات بي لتحت والفوق اش بقات بي اش بلس سي صح. علاش هذا غير باش نخرجو كا او لان كا او هو اش 3 او بلس فوا اش او موان. vous rappelez la constante ionique يعني الثابته الايونيه للماء. la constante du produit ionique de l'eau الجداء الايوني للماء كا او. الوغ هاد كا او غندخلها هنا ça veut dire K égale KE fois H BH plus sur B ديالنا هاد بي اللي هنا مع H3 او بلس. متفقين؟ هادو بقاو